ها H R K L M O B. LMN أو P. خمسة على إيدك يا مريم. ها N L O L M O LMN B. الN اللي دايما تاكليه ده. ها O قوليها تاني يا مريم. افتحي المايك يا A مريم. B C ها D E F G ها H I J K K. ها H I J K L M O B. طب كمل. ها Q Q. R S ها T U V تمام. W X Y and Z. اوكي سلمى sing the letter song يا سلمى. نغني أغنية الحروف. E B C هي اسمها D إيه ولا اسمها إيه؟ A B C ها D E F G بصي يا سلمى، H. أول حاجة عندنا إيه بعدها هنقول إيه. A B C D E A B C D E. تمام؟ يلا يا جميل. C D E F G تمام I J K L M B تمام. Q R S ها T U V تمام. W Y and D. and نومة. D. Y and D perfect. برافو عليكي. طيب يلا يا شباب كده الحرف اللي هقوله نكتبه في الكراسة. أوكي يلا يا شباب. write the letter Q. write the letter Q. كتبتي يا سلمى؟ حرف ايه؟ Q. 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 اه أنا بتعرف كتبت. تكتب. تمام يا أنا سلمى. كتبت. تمام يا جميل. بكتبها. إيه الحرف اللي بعديه؟ الحرف الكيو اللي بعديه. الصغير صغيرة capital and small. تمام. أهي. وريني على السلم. أنا ما قلتش كي يا مريم، أنا قلت أهي. كيو. برافو عليكي يا سلمى، برافو عليكي. أنا قلت كيو يا مريم مش كي. ركزي يا جميل. عايزة أختها صغيرة. اه أختها الصغيرة بتكون شبهها بس صغيرة صح؟ لا، أختها الصغيرة عاملة زي التسعة. والله ما عارفة يا مس. انت بتكتبي التسعة ازاي؟ أنا مش عارفة بس. مش بتعرفي تكتبي التسعة؟ مريم انت محتارة ليه كده؟ ها يلا يا جميل. يلا يا عسول. ايوه ايه ده؟ ايه اللي انت عملتيه ده؟ ها بصي يا مريم، بصي يا مريم على الوايت بورد. ادي الكيو يا مريم، الكيو الكبيرة نعمل زي الاو وعليه وفي شرطة من جواها هتطلع بره. ادي الاو واعمل شرطة من جوه لبره، ده حرف الكيو. طب الحرف الكيو سمول بعمل تسعة واحد وبص على الايه، على الكيو اختها الكبيرة. تمام. عايزة اعمل لها شرطة من هنا. تمام. مش عايزة مش مشكلة. شباب write the letter W. W. يلا يا سلمى write W. اكتبي الدبليو. ميس. نعم يا عسول.
يعني الدبل بتتكبت ازاي؟ تتكتب ازاي؟ طيب هنشوف مريم أول ما تخلصها، لو كتبتها صح هوريكم ازاي تكتبوها. دبليو يا مريم. مش شايفة يا مريم، امسكي كراسة كويس. ماما تمام، شطورة يا مريم. تعالي بقى نشوف ازاي نعمل 7 و7. تمام، ده الدبليو. دبليو كبيرة، دبليو صغيرة زيها بس صغيرة. يلا يا حلوين. رايت دبليو، يلا يا سلمى. capital W and small W. يلا يا أبطال. أهي ميس. أهي ميس. تمام يا عسولة، وريني. تمام، برافو عليك. طيب، طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ هناخد أصوات الحروف مع ايه؟ مع اسم الحرف، علشان برضو لو في حاجة واقعة مننا نفتكرها برضو. في حاجة اسمها the sound of the letter. أصوات الحروف. لكل حرف زي ما ليه اسمه ليه صوته، زي ما هو ليه اسم ليه ايه؟ ليه صوت. يعني ايه؟ يعني بدأ اسمه ايه؟ ايه. طب صوته ايه؟ شاطرة يا سلمى، صوته تاني يا مريم. the sound of the letter A. صوت حرف ال A ايه يا أبطال؟ صوت حرف ال A يا أبطال. صوت حرف ال A. صوت حرف ال A. يبقى تاني the sound of the letter A. the sound of the letter A. the sound of the letter A. يا مريم افتحي المايك يا مريم ورد عليا. نعم يا ميس. the sound of the letter A. صوت حرف ال A ايه يا مريم؟ صوت حرف ال A. طب تعالي نشوف الحرف اللي بعده. الحرف ده اسمه ايه يا شباب؟ ها؟ بي. البي. الحرف ده اسمه ايه يا مريم؟ افتحي المايك يا مريم وبطلي تقفليه. نعم يا ميس. الحرف ده اسمه ايه يا مريم؟ الحرف ده يا جميلة اسمه ايه؟ بي. بي. طيب the sound of the letter B. صوت حرف البي ايه يا ابطال؟ ب. جدع، برافو عليكي يا سلمى. ب. the sound of the letter B. ب. the sound of the letter B. ب. تاني يا ابطال the sound of the letter B. ب. تاني يا حلوين، عايزة اسمع صوتكم. the sound of the letter B. ب. تاني يا مريم، مش سامعاكي يا مريم. ب. the sound of the letter B. ب. يعني انا لما اجي انطق الحرف ده ما بقولش اسمه بي، اسمه ب او صوته ب. اوكي. طيب after B we have the letter. بعد حرف البي عندنا ايه يا شباب؟ ها؟ بعد البي A B C. يبقى بعد البي عندنا ايه؟ C. بعد البي عندنا C. the sound of the letter C. صوت حرف C ايه يا ابطال؟ ها؟ عارفه يا سلمى؟ ك. the sound of the letter C. ك. the sound of the letter C. ك. يا مريم، صوت حرف السي يا مريم. افتحي المايك يا مريم وبطلي تقفليه. تاني يا مريم، تاني يا سلمى. the sound of the letter C. افتحي المايك يا مريم وبطلي تقفليه، عشان انت بتقفليه وتنسي تفتحيه. يبقى تاني يا مريم the sound of the letter C. نعم يا سلمى. مس. نعم يا سلمى، سامعاكي.
بقول لك يا مس بص، نعم. هو السي ليه عنده أخت؟ أخته صغيرة. ها. ها. أي سلمى تمام. معايا حلوين. إبراهيم عاش من شافك يا إبراهيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك ازي يا مس؟ حضرتك احنا عاملة ايه؟ كنا بإجازة يا مس. أجازة سعيدة يا رب يا حبيبي. أما الله يسعدك يا رب. الله يستر لكم الحال يا رب. لوين وصلتوا؟ هنا احنا وصلنا، بدأنا ناخد أصوات الحروف. أيوة حلو، هو خلص الحروف ومشينا على كده يعني. أنا أسبوع إجازة طلبت من المس أمنية اه تمام فاليوم مفيش امبارح مشكلة، احنا واليوم لسه بدينا. بادئين النهارده في أصوات الحروف، طب لأن احنا يلا الفترة اللي كويس، فاتت كنا يعطيك العافية. بنراجع على الحروف وكده. أيوة خلاص طيب خلاص برضو تمام. احنا كده كده هناخد الحروف، وبرضو كده كده احنا بنراجع عليه. ربنا أيوة ييسر خلاص لنا. يعطيك ألف عافية. يلا هاي يا إبراهيم رب يا معك. حبيبي، الله يبارك لك يا رب. ماشي يا الله حبيبي. يسلمك. بعد حلوين. مريم سلمى إبراهيم. قول أيوة يا مس. يلا احكي أيوة يا مس. أيوة يا حبايبي معايا. يا إبراهيم أيوة عايزة معك يا أسمع مس. صوتك، عايزة أشوفك، بقالي كتير احكي ما لها ازيك يا شفتكش. مس. يلا يلا احكي لها ازيك يا مس. خلص شوية إبراهيم، المخ اللي على إبراهيم اشتغل شوية. عايز يطول في الأجازة أكتر من كده. أيوة لا هو عشان خلص الأسبوع ما بيدخلش الحصة، خلص عايز يفضل على طول. امبارح زي اه كده في حصة ريح. العربي جنني شوية بعدين دخلها، تمام والحين لا تعالى بيدخلها ركز بس معايا أنا يا هيني بطل، احنا فاتحة. مش أيوة هخليك أنا تكتب معاكي. كتير يا بطل والله. لا ماشي هو يا جميل. شاطر إبراهيم. أيوة هو بطل إبراهيم يا شاطر. إبراهيم. طيب يا شباب احنا دلوقتي اتكلمنا على الأصوات، قلنا الحرف زي ما ليه اسمه ليه صوته. قلنا مثلا إن حرف ال A، حرف ال A the letter A زي ما هو اسمه A، صوته إيه يا سلمى؟ هو انتوا رحتوا فين يا شباب؟ يا أبطال معايا؟ بتاخد اختبارات إنجليزي. سلمى معايا يا سلمى؟ اه اوكي يا سلمى، قلنا the sound of the letter A، صوت حرف ال A ايه يا سلمى؟ ها. اه اه برافو عليكي. يبقى يا إبراهيم the sound of the letter A، the sound of the letter A. يا إبراهيم open your mic. إبراهيم. يلا احكي. نعم يا مس. أيوة سامعك. ها صوت ال A، الصوت ال A ايه يا بطل؟ ها ال A يلا صوتها ايه؟ احكي. يلا احكي. يلا يا إبراهيم. نعم يا مس. the sound يلا of the احكي letter يلا عشان A. تدوري ها الباب. احكي يلا. صوت حرف ال A ايه يا بطل؟ صوت يلا حرف ال A. يلا صوت حرف ال A. اقراها كويس. قول يلا احكي إبراهيم انت لو ما ركزتش معايا مش هجيب لك لعبة، انت حر بقى. انا هجيب لعبة للشاطر معايا بس. ها يلا يا بطل. يبقى the sound of the letter A. يلا احكي ها يا ابراهيم انت لو قلت هتخس يا ابراهيم. يلا يا يلا ابراهيم. خلاص بس يلا بس وخلاص وقفل المايك. يلا قول بس بعد نطلع يلا قول يلا يا ابراهيم. قول يلا يا the ابراهيم. sound of the letter A. يلا احكي خلاص. قال the sound of the letter A. the sound of the letter A. مريم وسلمى ركزوا معايا. the sound of the letter A. ها the sound of the letter A. قول ماما يعني سلمى ومريم قافلين المايكات، وابراهيم مش عايز يرد عليا. المفروض انا هتكلم مع مين بقى؟ طب يلا بس قول يلا يلا يلا. the sound of the letter A. سيبي لما تسيب المايك مفتوح، لما تسيب الكاميرا مفتوحة. احس ان انت موجودة حتى. تمام يا جميل، ركزوا معايا. يلا يا ابطال.
Well, hiya there, new friend. Did you just read a good الكل سامع؟ A makes the sound of ah ah ah. B makes the sound of ba ba ba. C makes the sound of ka ka ka. D makes the sound of di di di. Sing this song so you don't forget how to say the alphabet. قولي لي يا مريم كده the sound of the letter A. صوت ال A ايه يا مريم؟ يا سلمى معلش. صوت ال A يا يا سلمى. البي. انا قلت ال A. ال A صوتها ايه؟ ابراهيم the sound of the letter A. هيا ابراهيم the sound of the letter A. يلا قولها. الايه ايش يا ابراهيم؟ تمام. تمام يا ابراهيم برافو عليك. يلا يا سلمى the sound of the letter B. ب ب ب. the sound of the letter B. ب. تمام. يلا يا ابراهيم كده the sound of the letter B يا ابراهيم. هيا بطل the sound of the letter B. يلا قولها. ب. اوكي the sound of the letter B. ب. يبقى the sound of the letter A. the sound of the letter B. ب. طيب the sound of the letter C يا سلمى. the sound of the letter C. ت. مش سامعاكي يا سلمى. قولي تاني كده. ك. جدع يا سلمى. ك. the sound of the letter C. حرف السي يا إبراهيم صوته ك، ما اسموش س، صوته ك. the sound of the letter C. ك زي cat وكار. cat وكار يبقى بالصوت ك. يبقى السي صوتها يلا. ك. يا بطل طب قبل ما تقفل المايك ممكن تقولي الايه صوتها ايه يا بطل؟ والبي يا جميل؟ البي. يلا. ب. تمام. والسي؟ السي. لا سي. لا السي. يلا. ك. ك زي كات وكار كاكتوس. تمام. يبقى السي نطقها ك. السي صوتها ايه يا ابطال؟ ك. طيب نشوف الحرف اللي بعده the letter D. the sound of the letter D. صوت حرف الدي ايه يا ابطال؟ د. the sound of the letter D يا سلمى. ب. د. the sound of the letter D. د. تاني يا ابراهيم the sound of the letter D. د. بطل. تمام يا بطل. مريم مش ناوية تفتحي المايك؟ يبقى تاني the sound of the letter D. د. the sound of the letter D. د. the sound of the letter D. د. طيب مين يا ابطال هيقول لي من اول الايه لحد الدي اصواتهم؟ ها مين هيقول لي الصوت ايه؟ ها يلا يا ابراهيم. انا يا ميس. طب ابراهيم هيقول وانت بعده يا سلمى. يلا يا هيما. تمام. ها اللي بعده ايه يا ابراهيم؟ اسمه ايه ده؟ يلا. ب. لا ب. طيب السي صوتها ايه يا بطل؟ يلا. ب. لا السي. السي يا بطل. ك. بطل برافو عليك. والدي؟ الدي. د. برافو عليك يا ابراهيم شطور. يلا يا سلمى. the sound of the letter A. the sound of the letter B. ب. the sound of the letter C. ك.
and the sound of the letter D. ده. طيب نسمعهم تاني. A makes the sound of ah. B makes the sound of ba. C makes the sound of ka. D makes the sound of di. Sing this song so you don't forget how to say the out. A makes the sound of ah. B makes the sound of ba. C makes the sound of ka. D makes the sound of di. Sing this song so you don't forget how to. طيب قولوا لي بقى يا أبطال، يلا يا حلوين كده نطلع كراستنا ونكتب من ال A لحد ال D capital and small. يلا يا أبطال هنكتبها، هنقول اسمها إيه وهنقول صوتها إيه. يلا يا حلوين. Write the letters from A to D. نكتب الحروف من ال A لحد ال D يا بطل. يلا وريني يا هيمة يا بطل. إيه يا مريم، رحتي فين يا مريم؟ تمام يا بطل، خطك جميل يا مريم، برافو عليك. بتعملي حاجة؟ طب مش تستأذني الأول تقولي إنك قايمة بدل ما أنا عمالة أنادي عليكي كتير؟ معلش تاني يا كنت مريم إلا ما بعمل حاجات. تستأذني يا مريم. ماشي يا مريم، بس ما تقوميش إلا لما تستأذني. يلا يا مريم write the letter from A to D. هنكتب A B C D capital and small. طيب إبراهيم خلص. إبراهيم بقى قول لي أصوات الحروف اللي أنت كتبتهم إيه يا إبراهيم؟ ايه ايش ال A صوتها إيه يا بطل؟ لا ما بدنا نقراهم، بدنا نقول هيا يا بطل. ايه. ها ال A صوتها إيه يا بطل؟ صوت الايه يلا. لا افتح بقك على الآخر. تمام. The sound of the letter B يا إبراهيم. B. The sound of the letter C. ها لا سي C يا بطل. طب the sound of the letter D. Perfect، برافو عليك. إيه يا سلمى؟ وريني يا جميل. أخت دي بتبص لها يا جميل. واحد وعندها كرش صغير بتبص لها. لا بتبص لها. أخت دي بتبص لها. يلا يا مريم كتبتي؟ اكتب ايه؟ قلت لك الحروف من ال A لحد ال D. يعني ايه؟ A B C D اكتبيهم. يلا يا عسل. A B C ظبطي الكراسة يا سلمى. A B B C دي جدعة يا مريومة، برافو عليكي. يا سوري يا سلمى، برافو عليكي. بس انت كاتبة الكبيرة زي الصغيرة ليه يا سلمى؟ ده ليها حجم وده ليها حجم. تمام يا جميل، نبقى نظبطها. ها شطورة يا سلمى. طب قولي لي the sound of the letter A. The sound of the letter A. طب the sound of the letter B. B. The sound of the letter C. The sound of the letter D. جدعة، برافو عليكي يا سلمى، شطورة. برافو يا إبراهيم، برافو يا سلمى. يلا يا مريم الدور عليكي. يا مريم فين الأخت الصغيرة؟ يلا يا مريم بلاش دلع. يلا يا الأخت عسل. الصغيرة. أخت الصغيرة بتاعت الحروف. الكتبة الكبيرة بس. بس دي أختها بتعمل ازاي؟ معرفش بتعمل ازاي. فكري كده واكتبي. يلا. والله هي مش هكتب اخواتهم عشان انا مش عارفة دي اخواتها عاملة ازاي. اكتبي بس اللي عارفاه واللي انت مش عارفاه هقول لك عليه. يلا يا عسل. والله ما هكتبها والله عشان مش عارفة دي اختها. مريم ما ينفعش انا اقول لك اكتبي حاجه وانت تقولي والله ما هكتبها. اللي انا اقول لك عليه تسمعيه. يلا يا مريم. بطلي لعب يا مريم في الشاشه.
يلا يا مريم اسمعي الكلام. يلا اكتبي اختهم الصغيرة يلا. مس نعم. مس يا بقول لك نعم. هو اكتب الدي. اكتبي اخت الايه الاول، ناخدها واحدة واحدة. اكتبي اخت الايه الاول. يلا يلا يا عسول. كتبتي انت كسرة القلم؟ لا لا، وانا كنت هعمل الدايرة راح مكسر مني. طيب شوفي قلم تاني. طيب يلا. اكتب الغير ده خلاص. اي حاجة المهم تكتبي. ها انا رصاص تاني. طب يلا يا جميل. ها اكتبي اخت الايه يلا. شطورة. هذا اختي. انا نسي اخوات الحروف. ينفع لسه انت أخوات تمشي من غير الحروف. اختك ولا اختك تمشي من غيرك؟ ها ينفع؟ لا. طيب انت استنى عايزة نشوف الايه الأخوات. الكبيرة تمشي من غير اختها الصغيرة ليه؟ يعني كتبت ايه اخواتها وبعدها مش عارفة البي اخواتها. طب اكتبي بس الايه الاول. مش انت عارفة الايه؟ ايوه انا عارفة الايه. اوريكي وريني. تاني. كتبت ايه تحت. لا يا مريم انزلي اكتبي تحت تاني عشان انت كده بتكتبي غلط. اكتبي يلا الايه الكبيرة والصغيرة. يلا اكتبي الاتنين سوا. يلا يا مريم. اوكي. حرفين. هو فين ده يا حرف مريم؟ الدي كده اهو. فين ده يا مريم؟ معايا مريم كده؟ معايا مريم. ادي الايه الصغيرة اهي. اهي يا مريم. البي مركزة مع الناس. نكتب. اختها الصغيرة بتبص لها ولا زعلانة منها؟ زعلانة منها زي ما انا زعلانة منك كده. ها بعد البي سي. الاتنين زي بعض بس واحدة كبيرة وواحدة ايه ماشي. صغيرة. ما انا هو ايه كان ابعدي عن السطر اللي انت كاتباه ده خالص يا مريم واكتبي تاني عشان كده مش عاجبني خالص. اكتبي السطر تحت وانت ملزقة كله في بعض ليه؟ يلا يا عسول. A B C D. ادي الدي واحد ودي كرش كبير واخته الصغيرة بتبص له ولا زعلان منه؟ لا بتبص له. يلا. بتبص له. يلا يا مريم. سيبهم يا مريم